أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي يا أيها النبي يا أيها النبي جاهد الكفار جاهد الكفار جاهد الكفار والمنافقين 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 واغلظ عليهم واغلظ عليهم واغلظ عليهم ومأواهم جهنم ومأواهم جهنم ومأواهم جهنم وبئس المصير وبئس المصير وبئس المصير. ضرب الله ضرب الله ضرب الله مثلا للذين مثلا للذين مثلا للذين كفروا امرأته كفروا امرأته كفروا امرأته نوح وامرأة لوط نوح وامرأة لوط نوح وامرأة لوط كانتا تحته كانتا تحته كانتا تحته عبدين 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 من عبادنا من عبادنا من عبادنا صالحين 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 فخانتاهما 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 فلم يغنيا فلم يغنيا فلم يغنيا عنهما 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 من الله شيئا من الله شيئا من الله شيئا وقيل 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 ادخل النار خل النار خل النار مع الداخلين مع الداخلين مع الداخلين. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما
فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.